والخرجه ما كاش على بالك. معليش، حنا اصلا ما نخرجوش في الدار. لا، انا نخرج برك على جال الخدمة واليوم. الخدمة ما كاش، نخدم انا الحاجة اللي نجيبها نعيشوا بها، وتبداي تشكي نروح. معليش نقاب. لبسه تاني بدليها، ماشي لبسه يخرجوا بها. انا اصلا ملي كنت صغيرة حابة ندير حجاب، خواتاتي كامل محجبات، برك على جال الخدمة parce que ما يقبلوش في كاع الخدمات. الوقت تبدل. هضري مع داركم ورجعي لي بالخدمة. هضرت معاهم قبل ما نخرج الصباح، قلت لماما حسيت نمتها عندي سمانه، قلت لها اليوم ما ما راح تزيديش ديري حاجة بلا ما نقول لك. بصح ما قلتش لبابا. إيه بصح تكون قالت له ماما، نعرفها غير نخرج صح تقول له، ما نعرفها ديرها.